السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، الأخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ هذا الفيديو هذا بغينا نديرو لكم هنا باش تشوفوا التأثير ديال الدخان، الحرائق اللي كاينه في كندا فين وصلت. احنا الآن في بروكلين في نيويورك، كما كتشوفوا يعني الدخان، يعني الناس تتكحب في الشوارع والناس رجعت للماسكات. هذا التأثير ديال الدخان، والمسافة اللي كاينه هنا ما بين بروكلين وكندا تقريبا 7 سوايع، يعني 6 سوايع ونص حتى ل7 سوايع. كما تشوفوا انتم الدخان كما كتشوفوا، سبحان الله يعني. هذا التأثير ديال الدخان، الحرائق اللي كاينه في كندا، كيفاش وصل التأثير ديالها حتى لنيويورك. كتشوفوا السماء هانتوما، شوف السماء كيفاش دايره، كيبان لك يعني كتشوف ان الدخان غطى السماء ديال نيويورك كامله، يعني سبحان الله. وحنا كنشموا ريحه العود، يعني نشموا ريحه ديال الحرائق كنشموها، سبحان الله يعني.